بتقول ايه؟ ازاي ده حصل؟ يعني ايه مات؟ معرفش. انا اول ما شفت سيف في دمه خفت، لقيته قطع النفس حاج، جريت على طول. ما لقيتش غير ده وتموته يا كلب يا ابن الكلب. ده ايه يا اسماعيل؟ ده ايه؟ بره حلوان مش كفايه اللي هو فيه، مش كفايه اللي هو فيه. ما تخافش يا حبيبي، والله العظيم ما كان قصدي اقتله، والله ما كان قصدي اقتله. انا عارفه يا حبيبي، انا عارفه، انا عارفه يا حبيبي. ما تخافش، ما تخافش يا حبيبي، ما حدش هيجي جنبك. ده صاحب، صاحب عمري، الصاحب اللي طلعت بيه من الدنيا يا حيوان. عارف حسن دي الغم وولاده هيعملوا فيك ايه؟ هيقطعوك حتت ويرموك لكلاب السكك، ده هيقطعوك بسلانهم عشان يطفوا نار الغل اللي جواهم. علي، زهرة شباب العيلة. يا نهار اسود النيل، انت في اي حد شافك يا حبيبي؟ في اي حد شافك؟ معرفش، معرفش والله يا حاج. اول ما لقيته سايح في دمه خفت، جريت على طول. ما تخافش يا حبيبي، ما حدش هيهون ناحيتك. اما يقول هو مين؟ بقول لك ايه يا اسماعيل، احنا ما يهمناش دلوقتي نعرف هم عارفين ولا لا، خلينا في ابننا اللي ملناش غيره. انا كنت عارف منك لله، انا كنت عارف انك هتجيب لي مصيبه سودة، لكن تطربعها فوق دماغي. اعمل ايه؟ اسماعيل، انسى حسن وابنه دلوقتي، خلينا في المهم. ابني اهم حاجه، انا ما حلتش غيره، ومحدش هيقدر يهوي بتحيته، محدش هيلمس شعره منه. اللي هيلمس شعره منه ان شاء الله اطرب الدنيا على دماغه. نحمي ابننا وبعدين نشوف هنعمل ايه. نحميه من مين ولا من مين؟ من حسن دي الغم وولاده، ولا الحكومه اللي هتدور عليك في كل حته لحد ما تجيبه؟ من الدنيا بحالها، طول ما احنا عايشين محدش هيهوب ناحية ابني. اللي هيهوب منه انا حاكله بسناني، حاكله بسناني. ما تخافش يا حبيبي، ما تخافش، محدش هيقرب منك، محدش هيهوب ناحيتك، مش كده يا اسماعيل؟ مش هينفع افضل قاعد هنا، انا مش هينفع افضل قاعد من غير ستاف. مين قال انك هتقعد من غير ستاف؟ انت بقى تتنايل وتعرف تسكور؟ جربني، خليك ورايا وانت تكسب.